أقول في مقطع قصيدة بعنوان شيماء. هذه شيماء أحبها كما تحب أقلامي، هذه شيماء أحبها مثلنا، مثل الشمس التي تشق الغيوم، مثل القمر الذي تشق البحار، مثل النجوم التي حاضنة السماء وتجعلها تتلألأ من حبها. شيماء يا عيون الربيع، بدون حبك كسامة بدون نجوم. محبوبتي أميرتي، لا اسألي ماذا أحبك، اسألي قلبك، اسألي عيناك. ذات مرة سألت الجبال عنك، قال لم أرى مثل هذاك الجمال. سألت عنك السماء، قالت إنها طيور السماء. سألت عنك البحر، قالوا ليس لها جواب إلا بكلمة شيماء. فالفجر بركاني في وسط بحر عيناك. سألت عنك الأرض والحجر، قالوا إنها تمشي خطاها كالملائكة. سألت عنك الجنية، قالت إنها مجنونة حبك. سألت عنك قلبي ووجداني، قالوا إنها الحب المرتضى. سألت عنك كياني، فانفجر كياني بكلمات ما أصبحت أكتب في شعر أحلامي. سألت عنك وقلبي بقلبك بقلبات لك، كل حيث كل محبة كالعطل في كل لك، كل حيث كل محبة في كل حيثما كان كوني ليتني وما كنت. حيث كل لك، كل أحبك. لو حبك أنت يتناول قهوة قصيدتي فينا في قصيدة عيناك، فتنفجر ماذا حبرة قهوة عيناك في مغلتاك. إذا أنت البحر وأنا مدها وجزرها في قلمي. محبوبتي أميرتها، يا محبوبتي أنا، يا أميرتي حبيبتي أحبك، حبيبتي أحبك، محبوبتي محبك أحبك. أشتغل لك كالشيخ الأرض مطري والشيخ الصباحات، نسمات الصباح ترسو بين مغلتاك. فانفجر كياني فأصبح بركان حينما فطال ما طال هو حبك وعشقك وغرامك وهواك. يا أغلى من حياتي أحبك، يا غالية قلبي أحبك، يا غالية كلماتي أحبك. سلاما فسلاما لك، وسلاما على من أحبها، وسلاما على من أشتاق إليها، وسلاما قبل الكلام وكلام حبي حلوا. أنت حلوة مثل ماذا؟ مثل السكر. أنت حلوة ماذا؟ مثل الكلمات عندما تكون بين وجداني. أنت حلوة ماذا؟ عندما أسافر مع خيالي في وجداني. محبوبتي شيماء، محبوبتي ما كل حرف الهوان الشين، شمعة أنت الياء يا حبيبتي أميرتي. مهما كانت قصيدتي فأنت أجمل منها وأحلى منها وأحلى أحلى قصائدي. الألف أحبك في لام فتسقط في البحر، أحبك في نهرك فتسقط في نهري، أحبك في جودك فأنت جودة قلبي، أحبك كطائرات السماء وقطارات السماء وطائرات السماء وقطار الأرض، فينشق بينهما فتصبحين في عيناي مغلتاي. أقول لك لمرة ألف إني أحبك ليس كذبا، أقول قلبي بكل النقاء تعمله النقاء، ونقاء قلبك وجداني وكيانك وأحاطك في اندفاعاتك. يا محبوبة أميرتي، يا عالمي، يا أحاتي، يا اندفاعاتي، ألا ترين شرودي، ألا ترين شرودي في قصيدتي؟ فانقصى وجهي الاثنان، فانفجرت حمم حبك. آخر كلام، صدق قلبي أنه يحبك في بحر الغفيان وفي نهر الذوبان وفي بحر الهذيان. أحبك يا سيدتي من قلبي إلى جدك، أحبك. سلام.